انا وعمار اليوم الدخول المدرسي تاعنا اليوم جاتنا. سنة دراسية موفقة إن شاء الله، ما تكوبيوش بزاف. اليوم حنا دخلنا مع الدراري، اليوم انا la reprise تاعي وهو ثاني كيف كيف، انا رايح للخدمه وتوحش. انا نحب هذاك الدخول المدرسي، توحشت عمر هذيك الريحه تاع كنت نحب نشم الكرطاب ونشم هذوك الادوات وكانت واحد الريحه، اقسم بالله يا عمر في واحد الريحه شحال توحشتها. كانت تشري كرطاب خاي. ما نقولش بك ميمحة غير 14. شحال كنت ناكلها الميمحه، نحبها جايه طريه شغل ما قال لك 17 نهار. Surtout هذوك الممحات تاع بكري، احنا ما كانش عندنا زعما le choix كيما دوكا، كانت عندنا هذيك الزرقاء والحمراء، ومن بعد شغل كي بدينا شغل هكا شويه نتطوروا ونتحلبوا ولاو يجيبوا لنا هذيك اللي فيها ال goût تاع ال fraise اما الفايده. خلاص تشري لي كرطابو غير صغير، معليش، غير الفعل برك. ماشي مشكل، هذا ما كان. هذا ما كان وشويه كراريس. ما نقراش، نحب حبيت نعاود نتفكر نشم هذيك الريحه، اقسم بالله، surtout كي يكونوا جدد تبداو تستفوا فيهم، وكانوا والغلافات بكري كانوا يغلفوا لنا، ديروا silence، كانوا يغلفوا لنا الكتب وكامل وهذوك الاسم واللقب شحال حاله. المهم حبينا نطلع عليكم ونقول لكم دخول مدرسي موفق على الجميع ان شاء الله، ربي يقدركم ان شاء الله هذا العام مليء بالنجاحات، وربي ان شاء الله يصلح حال شبابنا وشاباتنا ان شاء الله كامل، وربي يحفظ وليداتنا. سلام. سلام، وش رايكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم Cuisine مريومه بي. على بالي عندي بزاف ما طليتش عليكم، الله غالب، باكو تعرفوا الصيف، الخرجات منا ما كنتش قاعده، mais كنت دايما حاضره في الانستغرام. انستغرام نحط الوصفات هذوك تاع تمتم تاع دقيقه، نحط لكم les routines، نحط لكم les bons plans. اللي ما راهيش abonnée معايا في الانستغرام، دوك نخلي لكم في صندوق الوصف رابط الانستغرام ديالي، وليدي راهو داير حاله. شوفوا هكذا خليت لكم شويه هكذا وصفات اللي يعني نديرهم في الانستغرام، ادخلوا وشوفوهم. mais باذن الله نعاودوا بقوه في اليوتيوب، نحط لكم الوصفات. كاين بزاف اللي ما عندهاش الانستغرام، mais ما نسيتكمش، راني نحط لكم تان في الفيسبوك ونعاود نحطوا لهنا في اليوتيوب. راك راطيت، واللي شاف هذا ال reel راكو درتو affaire بزاف شابه، كيكه عيد ميلاد غير ب les crêpes كيما راكو تشوف. هاد الوصفه سهله وتحمر لك وجهك. ندوزو الكريمه اللي استعملتها، زوج كيسان تاع la chantilly، كاس ما يكون بارد، نطلعها bien هاد la crème. في الاخير هنايا اختياري، زيدي مغرف تاع شوكولاته ولا مغرف تاع noisettes. شوفوا الكريمه كيفاش تحصلت عليها، روعه. نجوزو les crêpes ديالنا نطلوهم bien بهذه la crème، ومن بعد نغلقوها كيما راكو تشوفوا، نزيد ندير la crème ومن بعد نزيد نغلقها. شوفوا الاولى روليها كيما ال biscuit roulé، هذا المقطع راح لي مينتي roulé، هذه الاولى روليها كيما biscuit roulé وتحسي على هذه، وبدا يزيدي غير بالوحده ودوريها كيما راني وريت لك. كي تكملي كاع les crêpes ديالك طلصيهم كاع ب la chantilly سيداتي، والتزيين هنا يكون اختياري. انا درت الشوكولاته، واش نقول لكم، بنه بنه روعه. Et voilà، راني حطيت لكم هذاك الوصفه، يعني l'astuce تاع les crêpes هكذا la rentrée scolaire. فرحوا ولادكم بحاجه حلوه وحاجه تكون سهله، وجدي غير les crêpes وهذيك الكريمه اللي قلت لك عليها، وجدي لهم احلى كيكه، يجوا من المسيد يلقاوها يفرحوا. وجيت نقول لكم هادو كاع les vidéos، les reels اللي راني نبارطاجيهم لكم في هذا الفيديو، راني نبارطاجيتو في الانستغرام هكذا. même اللي ما عندهاش انستغرام نولي نحط لكم تان في القناه ديالي. واللي راهي تقسي وقتاش تولي حصه الو شاف، ان شاء الله حتولي في اكتوبر، هكذا نولوا بالوصفات المكتوبه ونولي نبارطاجي معكم كل جديد تاع حصه الو شاف. واش نقول لكم، تهلاو في روحكم وما تنساوش تابوني وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. مع السلامه، نخليكم هكا مع بعض les vidéos اللي كنت نبارطاجيهم في الانستغرام. مع السلامه. مع هاد السخانه ما تلي غير حاجه تكون خفيفه، جبت لك هاد الوصفه تاع cake salé بدون فرن، سهله وبنينه، اكدوا لي على البنه. جيبي moule تاع الكيك، فرشي papier film، فرشي pain de mie يعني خبز توست، ونجوزو لهنا الحشو، حشو اختياري، واش عندك في الدار ديري. انا درت البيض مغلي، surimi، زروديه، الطون وال maïs. خلطي المكونات ولميهم بالمايونيز. لهنا ما حبيتيش ديري مايونيز ديري كريمة الفخوماج. لمينا الحشو ديالنا وكما شفتوا الطريقة، فرشنا papier film، pain de mie، وزدنا درنا الحشو، نزيدو نديرو ال pain de mie. هاد الطريقة كملوها حتى تكملوا ال moule ديالكم، ça dépend ال moule كان صغير ولا كان كبير. بعد ما كملنا ال moule ديالنا نعاودو نلقاو papier film، نديرو فريجيدار حوالي 5 دقائق يشد روحو. بعد ما يشد روحو نديموليه كيما شفتو، والتزيين يكون اختياري. انا زينته بالمايونيز وزينته بال thon surimi اللي درتو في الحشو وزينت به. هذا هو ال cake salé. لا عجب خلوا لي.